السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله روحنا كان مسلمين. أرني اللي جيبه زينك زالم كله أرا تاكيده. أرا لكم مرة زينك زالم كله مسلمان فرمان الحمد لله والله بلي أرا يده. هو فاكيه بين. أرا الحمد لله اللي جيبه. الحمد لله أرني اللي جيبه إن شاء الله ثم إن شاء الله. أرا زالم كله إن شاء الله ثم إن شاء الله بالكل كامل وتنا ديوم. إن شاء الله ثم إن شاء الله أرا زالم كله بالفور برفور الحمد لله. برفور مزامت قرير إن شاء الله. زرعت طير هذا تو مزامت قرير الحمد لله. بين أنا الله بشدة قرار. هاي تمام روحنا قبرة ديكي بين. أنا را زدورة صدورة نيل زغوي. زدورة صدورة تون زيان لفارهان نيل زغو أنا را. إذا على مكلا زودي مسلمان فارم مرو إندي دويل أنا را. مقطار مرو إندو. مقطار تلا دهلا. إن شاء الله ثم إن شاء الله. أركان زميل تون كافر كل نرتاح تنادي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكبير. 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 روحنا كان مجاهدين. روحنا كان مسلمين. روحنا كان مجاهدين.